السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جماعة الخير، طالعين الساعة 1:30 تقريبا بالليل انا وحسن عشان نصور، نتعب عشانكم يا جماعة الخير. طلع الثلج، شوف الثلج، اللي عنده ثلج في البلد يكتب تحت بالتعليقات. شوف شوف يا جماعة، welcome to Jordan. بس برد. طلع يا جماعة، طلع قديش ارتفاع الثلج. بس خلاص. الجو كمان برد يا جماعة الخير، بكرة بنجهز حالنا ونلبس ونتكتك امورنا ونسوي رجل ثلجي على كيف كيف. تمام يا جماعة، نسوي لونه برتقيني. برتقيني. بكرة بشوفكم ان شاء الله. في صبغة حمراء صح؟ منظر اللهوي. خربت التصوير. يا جماعة احنا مروحين، تمام؟ الجو مش مساعد وما فيش كفوف، ممكن نظبط وضعنا انا وحسن وكمان محمد ونسوي لكم رجل ثلج كويس، تمام؟ بس الجو مش مساعد بالمرة، بس لا حد لا ان شاء الله هون كمان راح يكون في ثلج بزيادة، فبسوي لكم رجل ثلج كثير كويس عشان اكون اول يوتيوبر بسوي رجل ثلجي. okay يا جماعة، بعرفش اذا شايفين بس الاضاءة يعني بالمرة تخزي الشارع يا جماعة. تنسوش طبعا تضيفوني على حساب الانستغرام، بحط لكم اياه هون. okay نشوفكم بكره. صباح الخير اخوان، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ هذا اليوم الثاني من تصوير ال vlog. ايش تحكي ما مليح عشان اصور؟ تمام يا جماعة، اليوم راح نحاول نعمل رجل ثلج. في ثلج، في ثلج بس مش يعني زي ما انتم شايفين، ها رايح نصه، فراح نحاول انه نعمل رجل ثلجي ان شاء الله يا جماعة. خليكم معنا يا جماعة الخير. هسه راح نسوي رجل ثلجي، تمام؟ ولبسنا كفات لانه ما في كفات اصلا، وسرقنا جزرة. سرقناها سرقة والله. راح نسوي رجل ثلجي بجنن، راح نسويه بهاي، تمام؟ نسويه هون، okay؟ عشان نكون اول يوتيوبر نسوي رجل ثلجي، بس نظبطكم ما عليكم. يا. اخوان، استخدمنا هذول الكفات. اول شيء فيش كفات، ثاني شيء هذول كويسات. ضل عندنا راسين زي هيك، راس كبير وراس صغير، ونكون خلصنا. بعديها بندهنه ابيض عشان طلع منظره كيف وسخ. يا جماعة الخير، هيك تقريبا خلصنا. ضل علينا الراس، ضل علينا نركب له الراس يا اخوان، هاي ونظبطه، وما عليكم، صبركم علينا بس. هذا هو الرجل الثلجي الأردني. اخوان درجة الحرارة مش طبيعية. يا اخوان هذا رجل ثلجي مارق من الثلج، تمام. معانا حسن الشبر والاستاذ ايدلز بدهم يسووا لكم رجل ثلجي، بس راح يطلع بيشبه كل شيء للرجل الثلجي في النهاية. لا ما عليكم جماعة، راح يشبه كل شيء. توكلوا على الله يا جماعة الخير، انتوا اركنوا علينا وما عليكم. هي اخر مرة راح تتلج عنا في الاردن، راح يسيبنا جفاف والله، لا يجيكوا حم لا يسيح الرجل الثلجي. عندنا قلبين ثلج في الثلاجة، اجيب لك اياه. شو هيدا يا صبايا؟ يا الله يا لطيف، من تحت ناصح ومن فوق رفيع، يا الله. ضربة جزاء. تردد. طب رجليه وين يا جماعة الخير؟ الو خذوا لي اياه على المنجرة. باقي اخر شيء بس خلينا نحط عليها انها الجزره. الولد اكل الجزر. الله وكيلكم والله يا جماعة الخير، من رجل ثلجي ثاني شمطناها. ونص. حسن ولع له سيجارة، ولع له سيجارة، اعطيه سيجارة. انا ما عندي اكل عشان. يا جماعة خلصنا الرجل الثلجي زي ما شايفين قدامكم، تمام؟ هاي الرجل الثلجي تغلبنا فيه، تعبنا فيه، صار بيشبه كل شيء الرجل الثلجي. لا بس اعطونا رايكم بالتعليقات تحت، تمام؟ بس رح صورني معه بس هيك. هون هون. هو يوقع. والله يا اخوان تعبنا بجد، بصراحة تعبنا. بس سووا like للفيديو وسووا subscribe كمان. قرب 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 قرب. واو. خلص بقى. نرموا السيكارة يا جماعة الخير. روح روح غاد، روح غاد. ما في وقت. بس جد اعطونا رايكم بالتعليقات، تمام؟ يا جماعة هيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع، بتمنى مقطع اليوم عجبكم والرجل الثلجي عجبكم اهم شيء ويسعد دينكم، واي حدا عنده في دولته في ثلج يكتب تحت بالتعليقات. بلشت okay؟ تشتي. بلشت تشتي يا جماعة. نشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.